Deuxième mi-temps. ولا عجبني اكثر حضور جماهيري، مش معقول يا شاكر، والله مش معقول. هو يمكن جمهور النادي الافريقي بعد هزيمة تلقاه كان جات يهزها 4000 راك خيت 5000 6000. صحيح. انا مهبلني الجمهور هذا جمهور مش يعني مهبول. غير عادي. والله غير عادي والقران شيء غير عادي. صحيح جمهور. هاي القوة فين؟ بعد هزيمة يمشي اكثر من بعد انتصار. ومشى واللاعبين كانوا هاديين، وعجبني الفريق اليوم، عجبني لاعب جديد اسمه ابو علاق هذا. ومنين جات الانتصارات؟ منين جاي؟ جاي من الوليدات الصغار. دخل الزمزم من هنا في تغيير في دقيقة 74 يعمل هكا، تاكل الكره الاولى، combinaison مخدومه، تحط ال filet. لاعب الجزيري هذا شنيحي قاعد يقدم في مردود هايل ياسر. سيف الدين الجزيري ايضا جعل. الجزيري en fin de compte marqua. الحمد لله والله الحمد لله. ينجم يكون. بصراحة ملاعب عنده برشا كره في الساقيه. كيما هيثم جويني في الترجي التونسي. تلقاه مدرب يستحفظ عليه خويا شاكر كل شيء. رجع ويماركي في الاهداف، وتوا كان سايبناه راه تهلكنا فيه جويني. هكاك الجزيري نفس الشيء، نعطيه ثقة ويخدم. اللي عجبتني انا فالكم عند صغاركم، والله هيك صغار يعملوا كيفك، العياشي وك الزمزمي، الحدادي زاد تبارك الله عليه capitaine. و le plus beau تشوف خليل كيفاش خرج في الكورة من تالي ويقولوا له والله بنجيب arrière ات. يا ودي جيب arrière ات مستوى عالي، اما خليل. هو ماهوش arrière central معناتها، ماهوش معناتها. المشكلة سي علي واللي يزيد يفرح في احمد خليل انه معناتها ماهوش arrière central de métier، هو un pivot. كرول l'entraîneur نتاعو c'est le même style وحده. كرول يعرف يخرج بالكرة، يلعب مليح comme pivot. انا من راش arrière mais c'est un pivot، pivot arrière. قاعد يخرج ويعمل في ال supériorité numérique وسط ال terrain يا شاكر، ويعمل في حاجات حلوه. نستحفظ عليه، انا نجيب arrière غول بحذاه ونستحفظ عليه هذيك في ال poste هذاك arrière غول. يلزم arrière central على مستوى عالي للنادي الافريقي في l'axe deux pivots. كور الغندري اليوم نقولش عليها saison كامل قاعد يكور، حضور physique و athlétique ويخدم مليح. انا عجبتني هذا الفريق اليوم. راديو.